صباح الخير، صباح المحبة، صباح الطيبة، صباح الأمن والأمان على كل أرجاء وطننا العربي إن شاء الله يا رب، بالأخص العراق. اليوم الثاني، أنا متوجه حاليا للدوام. طبعا اليوم الأول ما صورت لكم إياه، بس نزلت vlog أو نزلت على التيك توك نقدر نقول. حاليا متوجه للدوام. لعد يسألني شنو هاي المنطقة اللي وراك، ليش هيجي، ليش هيجي ما بيها خدمات؟ أنا حاليا ببيجي العشق، بيجي اللي هي منطقتي وديرتي واهلي وناسي. انا ساكن بغداد صحيح ومستقر ببغداد، بس دوامي انحكم انه انا اجي لهنا، اهلي ببيجي موجودين. اللي ما يعرفني، انا من بيجي بالاصل لكن ساكن بغداد بالاوضاع اللي صارت مال تهجير داعش ما داعش. عندي محل مال عطور الحمد لله والشكر، فارجع ان شاء الله افتح، ما عندي اشكال، بس مجرد ارتب وضعي. الاجواء حلوة هنا من الصبح، الجو كلش بارد، حتى ابرد من هناك. فبديت اقرب من مكان عملي، نقطع ونسوي لكم vlog ثاني. حبيت اصبح عليكم، تحياتي لكم، رائد القيسي. صباح الخير مرة ثانية، لو نقول مساء الخير، لا بعدها صباح الخير. انا اخر هاي الكابسة. حاليا هذا مكان عملي. اخ، شغل دق، شغل دق دق، شغل علي اليوم من الصبح، شغل دق علي. يعني اول يوم الي بهذا المكان وشغل قوي، كلش قوي علي، بحيث ما اقدر، يعني ميز متروس معاملات. هذا بخدمة المواطن العراقي. انا معاملاتكم ان شاء الله مشيها منها خلال ربع ساعة. هسه تجيبون لنا شيء نكتبه، خلونا نرسم فد شيء بين ما تعلمونا الشغلة وبعدين نفوت بيها قبل. تحياتي لكم، ان شاء الله يا رب تكون فاتحة خير. والله وبدون مبالغه وبدون اي شيء راح اكون يعني خادم صغير لكل شخص يجي لهاي الدائره، مو بس لهاي الدائره، لاي شخص يحب يوصل مثلا فد مكان او عنده شغله يمنا هنا، مو شرط الا تكون يمي، حكون خادم صغير والله العظيم وقسما بالقران وروح ابوي. ان شاء الله ما نكون لا فاسدين ولا كل شيء، نكون دقيقين بالشغل، امانه الله ورسوله. اللي ما يعرفني شنو انا من بشر، لا انا هاي طبعي، اذا مو لقمتي تتحلل ما اخلي لقمة تطب بحلقي. فان شاء الله اكون حريص على شغلي ودقيق بعملي واكون بخدمة المواطن. يعني انا بخدمة متابعيني، المواطن ما خدمة ليش؟ فان شاء الله اكون بخدمتكم يا رب، واتمنى من الله يوفقني ان شاء الله ويصعد راتبي شوية شوية، لان احنا عيشتنا على هاي. فتحياتنا لكم، اموت عليكم. استو رجعت من دوامي، الوضعية top الحمد لله والشكر، وضعية حلوه، وعندهم اعمار، عندهم اعمار ما شاء الله. لحظه، يعني اجيت الصبح اني، يمكن سمعوا نصيحتي او سمعوا كلامي، بعد نعود ما منزل الفيديو. يلا خلف الله عليهم، شوي شوي العافية درجات. هاي بعد شي حل عندهم موجودة خطير، خير وبركه، نعمه نعمه نعمه، اجواء حلوة. الله ان شاء الله يوفقهم وربي يحفظهم ان شاء الله. كل من يسوي خير لهذا البلد ولهاي المنطقة الله يوفقه ان شاء الله. تحياتي لكم. وصلت البيت وكان يومي حلو مميز، لان شغلي الحمد لله انه زين بخدمة المواطن، وان شاء الله يا رب تكون دوم خدمتكم. تحياتنا لكم، تحياتنا لابو القريده.